سنة حلوة 9 نوفمبر 1960 مولد أندرياس بريما ظهير أيسر المنتخب الألماني المتوج بمونديال إيطاليا 90 وصاحب الهدف الوحيد في الأرجنتين في المباراة النهائية من علامة الجزاء. 1974 مولد أسطورة يوفنتوس والكرة الإيطالية أليساندرو ديل بيرو أحد نجوم الأتسوري بطل كأس العالم 2006 بألمانيا. 1981 مولد محمد قاسم مدافع الظفر الحالي والمنتخب الإماراتي وفريق أهلي دبي سابقا. 1982 مولد النجم المغربي الحسين خرجة لاعب وسط سوشيال فرنسي الحالي الذي دافع عن ألوان أسود أطلس في 75 مباراة دولية وخاض مسيرة حافلة مع العديد من الأندية أبرزها سبورتينج لشبونة البرتغالي وروما والإنتر وفيرنتينا الإيطالي والعربي القطري. 1986 مولد برينس تاغو لاعب فريق كيلانتان الماليزي الحالي والمهاجم السابق للمنتخب الغاني وأندية الاتحاد والشباب والاتفاق السعودية والإفريق التونسي وهوفنهايم الألماني.